متابعي صحة كلينيك، أهلا بكم في فيديو جديد. يعمل النظام الغذائي الذي نقدمه في وصفاتنا على المساعدة في ضخ الدم بالعضو الذكري، والذي بدوره يساهم بشكل مباشر في تقوية الانتصاب وتكبير حجم القضيب بشكل ملحوظ، بالإضافة إلى تنظيم مستوى هرمون التستوستيرون، والذي يعمل على علاج سرعة القذف وإطالة مدة العلاقة الجنسية. سنقدم في فيديو اليوم وصفة طبيعية تعمل على زيادة القدرة الجنسية لدى الرجال، حيث تعالج مشاكل ضعف الانتصاب وسرعة القذف، كما تعمل على ضخ الدم باتجاه العضو الذكري، مما تعمل على تقوية الانتصاب وتكبير حجم القضيب. قبل البدء في ذكر مكونات الوصفة وطريقة تناولها، لا تنسى أن تدعمنا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد. تتكون وصفة اليوم من 3 عناصر رئيسية: التمر والحليب وبذور الشيا. نضع 7 حبات من التمر مع ملعقة من بذور الشيا بكوب به حليب بارد أو ساخن حسب الرغبة، ونتناول هذه الوصفة لمدة أسبوعين. مرضى السكر لا يتناولون أكثر من حبة واحدة من التمر في اليوم الواحد. وللحصول على أفضل النتائج عليك المداومة على تناول واحدة من وصفاتنا المتوفرة بالقناة، وذلك للوصول إلى نظام غذائي مناسب يغنيك عن الذهاب للطبيب أو تناول الأقراص المنشطة. وهنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. اترك لنا تعليق اكتب فيه من أي بلد تتابعنا، ولا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك تنبيه عند تحميل فيديو جديد بالقناة، حيث نقوم بتحميل فيديوهات جديدة يوميا في العلاج بالأعشاب والطب البديل.